اهلا بيكم في فيديو جديد. لو انت مش مشترك في القناه اشترك وفعل الجرس واعمل لايك وعجبك المحتوى. يلا بينا نبدا. الجرائم بتزيد اعدادها بشكل كبير قوي في العالم، والحاجه اللي تخلينا نستغرب ان عدد جرائم الاطفال بيزيد. في منهم اللي بيقتل للسرقه او الانتقام او بسبب الكراهيه، لكن في جرائم لما نيجي نشوفها ما نقدرش نتخيل ان اللي عملها ده مجرد طفل، لان الطفل دايما بيبقى رمز للعفويه والبراءه. في بعض من الاطفال دول تخلوا عن طفولتهم وعملوا اعمال شنيعه، زي اللي قتل منهم عيلته او صحابه. تفرق بقى كان بقصد زي اغلب الحاجات او من غير قصد. كل لما بنسمع عن جرائم القتل اللي بتزيد في مجتمعنا اجسامنا بيجي لها قشعريره مشاعر وقساوه اللي احنا بنسمعه واللي احنا بنتخيله عن اللي احنا سمعناه، ونحس بقرف تجاه القاتل. طيب ايه رايك بقى لو كانت الجرائم دي اللي عملوها اطفال صغيرين؟ انا قريت لكم بعض القصص اللي بتحكي عن جرائم القتل اللي عملها الاطفال، ومنهم اللي اتحكم عليهم بالسجن بسبب جرائمهم. يوم 23 فبراير 1957 كان في مواطن امريكي قاعد كده بيعمل تشيك على المصايب بتاعت الفئران اللي هو عاملها. بعد شويه لقى صندوق جواه جثه طفل، وعشان طبعا الافخاخ اللي هو عاملها دي للفئران غير قانونيه فما بلغش عن الطفل عشان ما يقعش في مشاكل. بعد يومين من التاريخ ده كان في واحد من الطلبه الجامعيين كان بيتجسس على فتيات الثانوي، لما لقى هو التاني نفس الجثه، وتردد الطالب ده ان هو يبلغ الجثه لانه كان بيعمل عمل غير قانوني، فخاف لا يحط نفسه في ورطه. لكنه بعد يوم واحد بس من التفكير راح وبلغ الشرطه. كانت الجثه اللي عثرت عليها الشرطه بتعود لطفل حديث السن تعرف بعد كده صبي الصندوق او طفل امريكا المجهول. كانت جثه الطفل دي عاريه تماما، كان ايده ورجليه تحس ان هم كانوا محطوطين في ميه لمده طويله. التحاليل اظهرت بعد كده ان كان في مريقه ماده بنيه، واتضح ان هو رجع قبل ما يموت، وكان سبب موته المحتمل هو انه تلقى ضربات عنيفه على راسه بشكل حير الناس ساعتها ان مفيش حد عرف يتحقق من هويه الطفل ده او مين هو الطفل ده، مع العلم ان القضيه دي كانت قضيه راي عام. كل الوسائل الاعلام وكل الناس كله كان بيتكلم عنه، ده لدرجه ان ما كانش في حد في الولايات المتحده ما سمعش القصه بتاعته. طبعا بعد مرور نص قرن من الحادثه حصل شويه تقدم كده، وده كان في سنه 2002 لما اتصلت طبيبه بالشرطه وقالت ان في حوزتها معلومات مهمه جدا في قضيه الطفل المجهول. وقالت الطبيبه النفسيه ان كان في مريضه من الناس اللي بيتعالجوا عندها اسمها ماريا، قالت ان ابوها وامها اشتروا طفل واستغلوه في حاجات شمال، هو نفسه طفل امريكا المجهول. ده طبعا بالنسبه لكلام المريضه ماريا. طبعا ماريا ده اسم مش حقيقي. تقول ان والدتها كانت بتستحم مع الصبي لحد ما رجع فجاه، وهنا بدات تضربه جامد على دماغه لحد ما مات. ماريا رافقت والدتها لحد ما راحوا المكان ولفوا الجثه بقطعه من القماش ووضعوه في صندوق وسابوه. طبعا المحققون اقتنعوا ان كلام ماريا هو الصح، رغم ان هم كانوا عارفين انها مضطربه عقليا ونفسيا، غير ان هم ما عرفوش يتواصلوا معاها فيس تو فيس. ده بعد اصلا انها هربت من البلد بتاعتها بعد ما لقت اسمها في كل وسائل الاعلام، محدش عرف يلاقيها. ومن هنا اتقفلت قضيه طفل امريكا المجهول يومها لحد النهارده. بس كده دي تكون نهايه الفيديو. لو عجبك المحتوى ما تنساش تدعمني بلايك. اشوفك الفيديو الجاي. سلام.